السلام عليكم. كاينين هاد الطلامط هادو ديال العالي، ثلاثة ديال الطلامط كيغطيو العالي دالو ديال 40. كاينه فيهم 22 في جوج في جوج، 22 في جوج في جوج، والمخاد كاينين 6 ديال 90 راهم كبار. هانتوما راه كانت مولاتهم جامعاهم كانوا صغارين بحال هكا، بحال دابا هادي راه ديال 70، هادي ديال 70 مجموعة من الجناب، واللي بغى يحلهم راه يحلهم. المهم هادو راه كاينين ثلاثة مطلوقين، ثلاثة هما ديال 90 والاخرين باقي ما حليناش ليهم الخياطة. المهم راه فيهم هاد الزيتي وهاد الباج، ماشي بيضة راه بيج، والثوب ديالهم داك الولا ديالهم راه غليظ ماشي رقيق. شوف غليظ تبارك الله، ثوبهم صحيح وغزال كيجي في الجلسة حرش. ها انتم الظهر حتى هو راه كيتفرش عليه، جاي في الزيتي، الظهر ديالهم جاي مغلوق. شفتوا ثوبهم راه غليظ. ها هي الزيادة ديال الثوب، ويدير على هاد ال face ولا يقلب على هاد ال face حتى هو راه يتفرش عليه. يبغاهم مرحبا. الثمن ديالهم 300 درهم، 6000 ريال، وباقيين زوينين كيف ما كتشوفوهم. ها انتم اللي بغى يبدل بيهم راهم ثلاثة ديال الطليمطات مخيرين وستة المخدات. اللي حليهم الخياطة راه غادي يوليو ديال 90 كبارين، اللي بغى يخليهم صغارين بحال الاخرين هما باقيين صغارين ديال 70. شفتوا الزيادة راه كاينه لداخل. هاد الطلامط الاخرين الثوب ديالهم صحيح، انا نقرب لكم باش تشوفوا داك اللولان صحيح. شفتوا هاد الدار البنات. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. عندي واحد الدورة ديال الصالون باقا جديدة في ال bleu ciel، ياك bleu ciel هذا، في ال bleu ciel. هانتوما شي حاجة واعرة، كاينه 2 مترو في 2 مترو في 3 ونص، ومعاهم 2 4 6 8، 8 المخاد ديال 90، ومعاهم هاد les cale-dos، ومع petits coussins ها هما 6، 3 الكالدوات و petits coussins 6، ومعاهم المضمات ديالهم. ما نقولش لكم البنات matelassé شي حاجة جديدة بحال يلاه غتفر، ما عمرهم ما تصابنوا، يلاه داروا شهر عين جداد. ها انتم شوفوا التفريشه كي دايرة، انا نقرب لكم الكاميرا شوف شي حاجة واعرة. الثمن ديالهم 1500 درهم. اللي بغات شي حاجة تجي حتى تشوفها بعينيها. هانتوما شوفوا داكشي كيفاش داير. هانتوما brocart matelassé، هما راه بحال ال gris بارد. هانتوما نقرب لكم مضمات جداد، كلشي جديد. واللي بغات شي حاجة تجي تشوفها. الصالون راه الله مفرش. الثمن 1500 درهم. 06 26 02 89 94. شوفوا الكالدوات كيفاش مخدومين، راه ماشي صواحي داكشي. شوفوا petits coussins كيفاش مخدومين، داكشي راه زوين الصراحة، داكشي جديد وزوين. 1500 درهم. واللي بغات شي حاجة مرحبا. 06 26 02 89 94 كازا. البنات السلام عليكم. نقصي التلفازه، نقصي. عندي واحد 3 طلامط، 3 متر في 3 متر في 2 متر. هانتوما زوينين وواقفين. هانتوما شوف ها الاخرى ديال 2 متر كي دايرة، نحلهم لكم باش تشوفوهم. اللي بغات شي حاجة راه تجي تشوفها. الثمن ديالهم 600 درهم، نقيين. هانتوما شوفوا اللحوفه كي دايرين. هانتوما شوفوا كي دايرين، باقيين واقفين بزاف. اللي بغات شي حاجة تجي تشوفها. والعرض ديالهم 70، كاينه 3 في 3 في 2، الثمن 600 درهم. راهما في الباج، اللون ديالهم في الباج، في ال moutarde، moutarde اللي بارد جاي الباج. 06 26 02 89 94 كازا. بسم الله. السلام عليكم. عندي هاد الصواني. الفنيق ديالهم صراحة غزالين. ها هو الشكل كيف ما كتشوفوا معايا، صراحة ثقال. هذا هو الكاشي. الكاس ديالهم ها هو الشكل ديالهم كيفاش كيبان، صراحة هماويين. بالنسبة للرجلين كيفاش منقوشين صراحة، وثقال ثقال بالنسبة للثقل ثقال. هاد الفنيق بالصواني ديالهم كنطلب فيهم 2500 درهم، الثمن ديالهم 2500 درهم. صراحة يستاهلوا. وعندي هاد المريشات حتى هما صراحة غزالين. هذا الكاشي ديال كل وحده فيهم. وهذه هي الصينية، وها هو الكاشي، وهادو هما الرجيلات ديالها. صراحة غزاله هاد الصينية بالريشات. هاد المريشات كنطلب فيهم 800 درهم، الثمن ديال هاد المراش 800 درهم. اللي بغى شي حاجة من هاد الشيء اللي حطيت في الفيديو يتصل بيا في هاد الرقم اللي هو 06 74 26 00 56 كازا. وشكرا. السلام عليكم. عندي هاد الطلامط هادو توب رومي في ال gris وال blanc cassé، هانتوما التوب ديالهم خفيف غزال وصحيح في نفس الوقت. هذا الرومي هذا راه معروف، هانتوما شوفوا كي دايرين، باقيين غزالين نقيين. كاينين فيهم هما 3 ديال الطلامط ولكن كبار. الطلميطه الاولى هذه راه فيها 4 متر و40، هذه كبيرة فيها 4 متر و40 طويلة. والطلميطه الثانية فيها 32، والطلميطه الثالثة فيها 1.80 متر. وكاينين 10 ديال المخدات، 10 فيهم هاد ال cordon هكا، و4 د المزاود بحال الطلامط. توبهم خفيف تبارك الله وساهل ساهل، ماشي زعما خفيف يعني رقيق، لا توبهم غزال ساهل في الصابون. و اللي عنده هكا بيت الكلاس ولا كيبغي يبدل الطلامط راه هادو كيتصبنوا وينشفوا فيه ساعة. اللي بغاهم مرحبا. الثمن ديالهم 450 درهم، والارسال متوفر جميع المدن. هانتوما باقيين نقيين نقيين كيشعلوا، توبهم غزال تقريبا راه علين كيغطيو 5 سدادر. 07 71 24 80 85. اللي بغاهم يتواصل معايا مرحبا به. السلام عليكم. كاينين هاد الطلامط هادو ديال المبره، مبره محفره جدادين يلاه مفصلين في ال marron، داخل معاهم l'argenté. نتوما الطلميطه مبره والمخده حتى هي مبره. كاينين هما 3 ديال الطلامط ولكن كيغطيو 4 سدادر. كاينه 62 في 62 في 4 متر، 62 62 4 متر. هانتوما راه دايرين فيهم départ ات، كل طلميطه فيها 50 سنتيم ديال ال départ، دايرين فيها مبره حتى هي محفره، حتى هي نفس ال couleur في ال marron و l'argenté. هانتوما الطلامط بثلاثة بهم فيهم départ ات بحال هكا في المبره هكا وهكا. شفتوا ها هو هذا الطلميط اللي طويل، ها هو هذه راه مبره، هي نزوم لكم عليها راه محفره ما شاء الله غزاله. شوفوا يعني ما مدخلينش معاهم ال simple كاع. هانتوما هذه راه طويلة فيها الزواقه وال départ ات في هذا الشكل هذا. هانتوما شفتوا départ ات غير واحد شوية، واحد 50 سنتيم ولا 30 سنتيم كيجي فيهم الديكور اصلا زوين. شفتوا حاجة زوينة تبارك الله، مبره ديالهم ديك المزيانه ديال العالمي. ها المخاد مخدومين بالسفيفه كلهم كيتباركوا. راه سبق لي حطيت بحال هاد الطلامط هادو في ال marron، غير كان الديكور ديال التلميطه مختلف من المخاد بحالهم. هانتوما المخاد كاينين 11 ديال 70، حتى هما مبره من هنا ومن هنا، ما فيهمش ال simple، ما كاينش كاع ال simple. والعبارات رانا عطيتهم لكم 62 62 4 متر تبارك الله راه كبار. اللي بغاهم مرحبا، الثمن ديالهم 900 درهم، جدادين ما مستعملينش، كيغطيو 4 ديال الستادر و11 خطيه فيهم. 077 24 80 85، اللي بغاهم يتواصل معايا مرحبا. هانتوما شتي هاد ال départ اللي درت هنا راه بحال الرشمه اللي في المخدة من هنايا، والتلميطه كتجي بحال هكا، كيجيو غزالين واللوين مغلوق. ها نتوما عندي هذا ال rideau، هذا شبكة مطروزه، جاي في ال blanc cassé وال gris والكحل. اللي عندها طليمطات في هذا اللون ولا الزريبيه في ال gris والكحل. شوفوا مطروز كامل وباقي جديد، راه فيه واحد الصقلي خفيف راه ما كيبانش. عندي فيه 6 متر، كبير كبير تبارك الله، يتقسم على جوج شراجم ولا ثلاثة اللي عنده شرجم صغير. الا اللي بغى يدير فيهم 2 متر في الواحد راه يديروا ليه 3 شراجم يغطيوهم ليه. هانتوما جديد ما مستعملش، 6 متر فيه والطول 3 متر باقي على الطول ديالو. هانتوما اللي بغاة مرحبا. الثمن ديالو 220 درهم، 4400 ريال. 6 متر تبارك الله راه عبار كبير فيه. وغادي نعطي معاه واحد طريف غير صغير فيه، غير صغير فيه شي متر واقيلا هكاك. المهم كيشبه ليه في الزواقه، نفس اللون قريب ليه شوية في الزواقه. اللي بغاتو ملي دات هذا راه غنعطيها الاخر معاه، يعني بحال غتولي 7 متر، قريب له في الزواقه بزاف، ماشي فحالو ولكن يعني كيشبه ليه. 0771 24 80 85. اللي بغاة يتواصل معايا مرحبا. واللي بغات نخدموا ليها كما كنقول ديما، يعني اللي بغات مثلا تخدموا بالعقيق والتحتاني وداكشي والباندا وهادي، راه دخل عندي غنقول لها بشحال غيطيح عليها ولا سلكها مرحبا. ما هو غزال تبارك الله، هذا يتضرب له غير les anneaux يجي واعر. شوفوا بحال شي la robe داير غزال. السلام عليكم صاحبة القناة، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ نتمنى يا ربي تكوني في صحة جيدة. شكرا اختي على المجهودات اللي كديروا معنا. انت اختي الله يرحم ليك الوالدين، هاد الكوكوط ديال مولاتها جابتها ليا غير اليوم. ها هي اختي بغات تبيعها، كوكوط باقا جديدة كتحلف حتى مطيبه فيها مرة واحدة، جاو عندها وليداتها وطيبات فيها صافي وحيداتها ما استعملاتهاش. ها هي اختي كوكوط 7 يطرو، هانتي شتيها، هانتي هادو اللي صفارتهم منهم، هاهي هاهي الصفاره كتكون منهم. هاهي اختي الكوكوط باقا جديدة، الا قلت حتى انا جديدة جديدة حيت شي حاجة اللي مخدومة راني كنقولها. هانتي هانتي اختي هاهي هانتي هاهي هاهي لي طروات ديالها، كنحاول نزومي. هاهي راه 7 يطرو، واللي بغاتها راه تجي حتى تشوفها، inox ثقيل. هاهي هاهي اختي شفتيها، هاهي شفتي اختي. هاي اختي باش يعرفوها نيت راه باقا جديدة. ها الجلدة ديالها، شتي الجلدة ديالها كي باقا طيبات فيها المراة مرة واحدة، قالت لك وحيدتها غسلتها، غسلت الجلدة ديالها وحيدتها. ها هي اختي ها الكتالوج ديالها، ها ال numéro التليفون، واللي مكتبه ليها وبغاتها مرحبا. ها هي اختي 06 12 98 62 77، الدار البيضاء حي الفرح. الثمن ديالها اختي 350 درهم، واللي كتبت ليها ها هي اختي جايب السلامة العيد الكبير الا بقى العمر. ها هي اختي اللي عنده تبارك الله عائلة كبيرة وهذا كتار راه مخيرة. وشكرا اختي الله يرحم لك الوالدين. ها هي السلام عليكم. السلام عليكم صاحبة القناة، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ نتمنى يا ربي تكوني بصحة جيدة. انت اختي الله يرحم لك الوالدين، لوحي لي هاد الفنيق في القناة عندك. هاهما اختي ديال ال inox، هاهما اختي باقيين جداد، هاهما. وداك ال inox الاول ماشي هادشي اللي كيطرطا دابا، هاهما. واللي بغاتهم انت شوفي كي باقين، ها اللي بغاتهم تجي اختي حتى تقلبهم. هاهما دوك المدوبلين من هنا ماشي دوك اللي كيجرحوا، هاهما. نقيين نقيين، الا نقول لكم نقيين نقيين. اللي بغاتهم راه تجي حتى تشوفوهم. هاهما اختي كي باقين مراية. هاهما اختي مولاتهم اختي كطلب فيهم 150 درهم. اللي بغاتهم مرحبا. هاهما اختي. وهذه اختي عصارة الليمون، راه كنت لحت اختها في شعبان تباعت. هذه بحالها حتى هي نفس la marque براون، راه معروفة غنية على التعريف هاد la marque. ها هي اختي شوفيها باقا نقية. ها هي اختي، ها اللي بغاتها ها هي. ها انت اختي، ها هي اختي اللوطه ديالها. هادي كطلب فيها اختي مولاتها 100 درهم. هاي وراه معروفة la marque. وهذا اختي مقراش ديال الضو، ها هو عنده هاد الترمومتر ديال الحرارة ديالو. ها هو هذا طاليان، ها هو la marque ديالو حتى هو. ها هو اختي اللي بغاتو تجي حتى تشوفو حتى هي. ها هو انا خدمتو. ها هو هانت اختي راه باقي نقي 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 نقي. ها هو اللي كتبغي الماء سخون عندها التربية ولا المهم زوين يكون في الدار. ها هو اختي اللي بغاتو مولاتو اختي حتى هو كطلب فيه 100 درهم. هادي 100 درهم، العصاره 100 درهم، والمقراج ضدو 100 درهم، والمجامع 150 درهم. هاهما اختي المعلومات. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. 06 12 98 62 77 الدار البيضاء. الله يرحم لك الوالدين وشكرا. بسم الله. السلام عليكم. عندي هاد الصواني ها هما كيف ما كتشوفوا، الصينية ديال الفنيق وهذه الصينية ديال الكيسان، صراحة غزالين. النقش فيهم كيفاش داير. صراحة ما فيهم ما تعيب. هادو هما الفنيق تقال، ها الكاشي، نفس الكاشي اللي وريتكم دابا فيهم بثلاثة بهم. والبرارد حتى هما طبعا للبيع. الشكل ديال البرارد صراحة جاو معاهم غزالين. برارد تقال، هذا هو الكاشي ديالهم. وهذا هو الشكل ديال الصينية بالفنايق، صراحة غزالين. هادو الرجلين لتحت، الا ما بغيتوش تستعملوها بداك الرجلين الطوال تقدروا تستعملوها بهادو. نوريكم الكاشي، نفس الكاشي اللي في الصينية كبيرة وفي الصغيرة، غير هذا النقش فيها غزال صراحة وتقال بالنسبة للشكل ديال كيفاش كيبان الكاشي. هذا هو الكاشي، وهادو هما الرجلين اللي هضرت عليهم. لما بغيتو تستعملوا ديك الرجلين الطوال تقدروا تستعملوا بهادو. صراحة الصينية تقالت بمعنى الكلمة، يستاهلوا. ها هو شكلهم رائع صراحة، ما فيهم ما يتعيب. كيفاش كتجي في الحطه. هاد الصينية راه كتهز حتى 30 كاس، 24 كاس. انا حاطه فيها غير 12 كاس، ولكن هي كتهز اكثر. هاد الصينية بالفنيق ديالها كنطلب فيهم 2000 درهم. بصراحة يستاهلوا، الثمن مناسب. بالنسبة للبرارد، الثمن ديال البرارد كنطلب فيهم 350 درهم للواحد. البرارد 350 درهم للواحد، والصواني 2000 درهم بالفنيق ديالو. رقم الهاتف ديالي 06 74 26 00 56 كازا. وشكرا. السلام عليكم صاحبة القناة، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ نتمنى يا ربي تكوني في صحة جيدة. اختي انت الله يرحم لك الوالدين، لوحي لي هاد appareil بانيني، ها هي راه appareil بانيني وشوايه في نفس الوقت. ها هي اختي ديال مولاتها، ها هي راه باقا في حاله جيدة، خدامه ما بها حتى حاجة. ها هي اختي شتيها، ها هي، ها هي انا راه مخدماها باش يشوفوها. ها هي شتيها، ها هي عند هاد الكويس هاكا، الا بغيتي تشوي فيها ولا شي حاجة وكان شي دام كيهبط هنايا. شتيها هاد الكاس ديالها ها هو. ها انت اختي، ها هي دابا بانيني، ها هي ترجع شوايه، ها هي شتيها كي ها انت، ها هي اختي. شتيها، ها هي اختي راه خدامه ما بها حتى حاجة. هي اللي بغاتها العيد الكبير هذا تبغيه. كاينين الناس اللي مساكن ما كيقدروش على الفاخر، كتكون عندهم الضيقه، كتكون عندهم القلب، كتكون هادي راه تشوي فيها الخضرة وتشوي فيها اللحم وتشوي فيها كلشي. ها هي اختي، ها هي هاد الكويس راه ديالها. ها وشكرا اختي، الله يرحم لك الوالدين. والمعلومات ها هما اللي بغاتها مرحبا. ها هي 06 12 98 62 77، الدار البيضاء حي الفرح، 250 درهم اختي. هادو راه معروفين شحال دايرين، راه معروف ثمنهم، راه كيديروا 350 درهم. السيدة طالبه فيها 250 درهم. وشكرا والسلام عليكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير، كلشي مزيان. شكرا بزاف مولات القناة. عندي هاد الصنداله للبيع، اللي مهتم بها مرحبا. الصنداله باقا ب ticket ديالها، النمرة ديالها 39، الثمن ديالها 70 درهم. التليفون ديالي 06 71 43 32 27، مدينة الرباط. اللي مهتم مرحبا، الثمن 70 درهم. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير، كنتمنى تكونوا على خير. ها انتم البنات راني déjà حاطه هاد البلاكارات هادو، حطيت في 5، حطيت ديال 7، دابا غنصور لكم ديال 4. ها انتم كيف دايرين اللون ديالهم في الكرونه، غير مع الكاميرا كتبين لكم بحال rose bébé. ها انتم ديال الخشب، غنزوم لكم باش تشوفوا. ها انتم ها الخشب، les étagères ديالو خشب. هذا ديال 4، هذا ما عمري صورت ديال 4. كاين في bleu marine، كاين في ال noir، كاين في ال marron. اللي بغات شي حاجة مرحبا تدخل عندي الواتساب، نصيفط ليها الموديلات ونصيفط ليها ال métrage. ها انتم راه déjà لايحاهم تبارك الله، راه تمشاو. وكنشكروا صاحبه القناة اللي مساعدانا، كنبيعوا ونشريو من ديورنا، والاثمنه على حسب كل واحد، كله وثمنه. كاين ديال 4، كاين ديال 5، وكاين ديال 6، وكاين ديال 7. بالنسبة لل métrage اللي فيهم من 50 53 في العرض، ال maximum 53، والطول على حسب les étagères. واللي بغات شي حاجة تدخل عندي الواتساب ونشرح ليها مزيان. ها انتم هذا ديال 7، غنحلو لكم باش تشوفوا. اللي بغات شي حاجة تدخل عندي الواتساب ونشرح ليها مزيان. بالنسبة للطول على حسب les étagères، والعرض من 50 53، ومصايبين بالخشب، كلهم ديال الخشب. هانتوما هادو les étagères ديال السبعة. بالنسبة للمعلومات، المدينة سلا، والرقم 06 24 30 88 59. اللي مهتمة تدخل عندي الواتساب ونشرح لها ونصيفط لها ال métrage. راه تمشاو تبارك الله، عمليين وما كيشدوش البلاصه، كيصلحوا الكتوبه، الصبابط، الحوايج. واللي بغات شي حاجة مرحبا، اللي مهتمة تسكريني وتدخل عندي. السلام عليكم صاحبة القناة، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ نتمنى يا ربي تكوني في صحة جيدة. الله يرحم لكم الوالدين وهاد المجهودات اللي كديروا معنا في حويجاتنا اللي كنبيعوا من الدار، كنشكركم، ربي اللي غادي يخلصكم. اختي الله يرحم لك الوالدين، هانتي هاد ال rangement راه كنت فايته ليحه مع داك البلاكار ديال المجوره، البلاكار راه تباع، جات السيدة خداتو، بقى هاد ال rangement ها هو زوين، ها هو بالروايد ديالو، هو باقي جديد، هذا جديد، هذا جديد، هذا جديد، مولاتو شراتو ما استعملاتوش كاع. ها هو، ها هو البلاصة فين اللي جابتو ليها ما جاهاش فيها، شتي؟ ها هو بالروايد ديالو باقي جديد، ها هو، ها هو راه معروف. عندك شي بلاصة فيها غير l'espace صغير راه كديري فيها، كديري فيه القراعي، ديري فيه، المهم عطا الله ما يدار فيه، ديريه في الدوش، ديري فيه داكشي تما هو التنظيف. ها هو اختي، ها هو هذا راه معروف، راني قلتها في القناة، هذا كيدير 600 ريال الطاج، هادي ب600 وهادي ب600 وهادي ب600، باش ما زدتي الطاجات كتزيدي 600، 1800. ها هي اختي مولاتو طالبه فيه 60 درهم وما استعملاتوش، ها هو باقي جديد، ها شتي، ها هو باقي جديد، ها اختي ما خدماتوش كاع. اللي جات راه غادي تشوفوا، ملي كنقول شي حاجة جديدة راه جديدة، ملي كنقول شي حاجة قديمة راه قديمة، لان ما نهش على تقليدي ونبقى غير نهضر. ها هو اختي اللي بغاتو مرحبا بها، المعلومات ها هما اختي، ها هو اختي تليفون 06 12 98 62 77، الدار البيضاء حي الفرح. ها هو اختي راه علم زويناتو، ها شتي، واللي مكتب لها مرحبا. وشكرا اختي، والله يرحم لكم الوالدين، والسلام عليكم.